الرجل الذي رأى الأدلة قبل أن تمحى واطلع على ما لم يسمح للعالم أن يراه. ضابط من ال FBI شارك في أول مداهمة لجزيرة جيفري أبستين، واليوم ولأول مرة يكسر صمته ويدلي بشهادته. Let me be clear. عندما وصلنا إلى جزيرة جيفري أبستين لم نكن نتوقع ما وجدناه. رغم كل ما وصل إلينا من تقارير ومعلومات عن هذا الملياردير المنحرف، ورغم حجم الملف الذي سبق المداهمة، ورغم التحذيرات التي قيلت لنا في الإحاطة الأمنية، فإن ما رأيناه تحت سطح الجزيرة تحديداً لم يشبه أي شيء تعاملنا معه في السابق. نحن في المكتب اعتدنا على مسارح جرائم معقدة، على شبكات منظمة، على مخازن أدلة مخفية، لكن ما كان هناك تجاوز كل تصنيف معروف. صعقنا بحجم الأنفاق والدهاليز الممتدة تحت الجزيرة كاملة وبما كان يجري داخلها. لم تكن مجرد إضافات معمارية، لم تكن غرف تخزين، لم تكن ملاجئ طوارئ. كانت منشأة مكتملة متكاملة، مصممة بعقل هندسي يعرف تماما ما يفعل، وليست موقعا لمجرم واحد يعمل في الخفاء. ومن بين كل الغرف التي دخلناها هناك غرفة واحدة لن أنساها ما حييت. كانت الغرفة التي جمعت فيها الفتيات اللواتي حاولن الهروب من الجزيرة. لم نكن نعرف التفاصيل في البداية، كنا ما زلنا في مرحلة التأمين الأولي، لكن ما سمعناه في التحقيقات اللاحقة كشف شيئا لا يمكن أن يمحى بسهولة. قصص عن محاولات هروب يائسة، قصص لا يصدقها عقل، ومع ذلك حدثت فعلا. تخيلوا أن هناك من حاولت السباحة في المحيط من أجل الهروب من ذلك الجحيم، وبعضهن حاولن الاختباء داخل شاحنة التموين التي تدخل من المرفأ الخلفي. كل محاولة كانت أغرب من الأخرى، لكن القاسم المشترك بينهن جميعا أنهن كن يفضلن المخاطرة بكل شيء، حتى الموت، على البقاء هناك. أنا هنا اليوم لأنني أعتقد وبكل وضوح أن مسؤوليتي لا تنتهي عند تنفيذ المداهمة. ما نشر من ملفات لا يكشف الحقيقة كاملة، ولن يكون كافيا ما لم تروى التفاصيل التي لم تكتب في التقارير. التقارير تكتب بلغة قانونية باردة، تحذف منها الانطباعات، يزال منها الشعور، لكن ما رأيناه لم يكن باردا، لم يكن مجرد بيانات، كان واقعا حيا. تلقينا أمر المداهمة في 8 من يوليو عام 2019 بعد يومين من اعتقال جيفري أبستين في مطار تتروبورو. كانت التعليمات واضحة: الدخول الفوري، مصادرة الأجهزة، تثبيت الوضع قبل أن تختفي الأدلة. لكننا كنا نعرف جيداً أن الجزيرة بعيدة وأن الخبر سيسبقنا. وعندما اقتربنا منها جواً رأيت الشيء الذي لم أكن أريد رؤيته: العلامات الواضحة بأن أحداً وصل قبلنا. بعض الأبواب مخلعة من الداخل لا من الخارج. أجزاء من المعدات تم تفكيكها بشكل نظيف وكأنها أزيلت بخبرة فريق متخصص. مربعات كاملة من الأرض بدت وكأنها قلعت قبل ساعات فقط. كانت تلك اللحظة التي أدركنا فيها أننا لن نرى الجزيرة كما كانت، بل كما يريد شخص ما أن نراها. ورغم ذلك كنا جميعا على يقين بشيء واحد: هناك كوارث مدفونة في هذا المكان. لذلك تجاوزنا الأوامر الزمنية، تجاوزنا حتى الوقت المحدد للتفتيش، وبدأنا نفتح كل غرفة، كل خزانة، كل سرداب، كما لو أننا نبحث عن نبض في جسد ميت. عندما دخلنا الجزيرة للمرة الأولى كان المشهد مختلفاً تماماً عما يتوقعه أي شخص من موقع ارتبط اسمه بالفضائح. من الجو بدت الجزيرة وكأنها منتجع فاخر، مبان صغيرة متناثرة بعناية، مسارات حجرية نظيفة، وألوان البحر تحيط بها من كل اتجاه. وعندما بدأنا نتجول داخلها كان واضحا أن المكان بني ليشاهد بطريقة معينة ويخفع بطريقة أخرى. الحدائق مثلا من بعيد تراها مجرد مناظر طبيعية جميلة، لكن عندما تقترب تدرك أنها مصممة لتغلق زوايا الرؤية، لتجعل أجزاء كاملة من الجزيرة خارج مجال النظر.
كل شجرة وضعت في موقع مدروس، الممرات متصلة ببعضها بطريقة تكاد لا تجد ممرا ينتهي فجأة، كل طريق يأخذك إلى غرفة أو فيلا أو جناح، كل شيء يبدو هادئا أكثر مما يجب. أما الفرق التي كانت تعمل هناك فهذا كان أغرب ما رأيناه. لم نكن نتعامل مع موظفين عاديين كما في المنتجعات، كانوا يعملون بصمت واضح، لا يلتفتون، لا يسألون، لا يبدون أي رد فعل. انضباطهم كان ملفتاً إلى درجة أنك تشعر أنهم جزء من بنية المكان نفسه. معظمهم كما اكتشفنا لاحقاً كانوا موقعين على عقود سرية تمنعهم من الكلام مدى الحياة. كان لديهم ولاء كبير للجهة التي تشغل الجزيرة وليس لإبستين كشخص، وهذه نقطة لم أفهم معناها الحقيقي إلا لاحقاً. ما رسم فوق الجزيرة لم يكن سوى واجهة، الصدمة الحقيقية كانت تحتها. عندما اكتشفنا مدخل الأنفاق لأول مرة أدركنا فوراً لماذا كان إبستين مطمئناً طوال تلك السنوات. الأنفاق لم تكن مجرد غرف تخزين أو ممرات خدمية، كانت شبكة كاملة تمتد تحت معظم الجزيرة، مصممة بطريقة تجعل أي نشاط فيها خارج نطاق الرصد الجوي أو البحري أو حتى الحراري. من السقف إلى الجدران إلى الإضاءة المخفية، كل شيء بني ليبقى بعيداً عن العيون. وهناك وجدنا المكان الذي لم يكن يجب أن يوجد، غرفة كبيرة أشبه بما يشبه الحجز الداخلي، ليست زنزانة وليست غرفة نوم، شيء بينهما، مكان يجمع فيه من حاولنا الهروب. أول ما رأيناه كان الصمت، ثم حين دخلنا بزي عسكري كامل رأيت في عيونهن شيئا لم أنسه حتى اليوم، خليط من الأمل والرعب، وكأنهن لا يصدقن أننا بشر حقيقيون ولسنا جزءا من النظام الذي يحتجزهن. إحداهن كانت أول من تقدمت نحونا، لكنها لم تكن تتكلم، كانت ترتجف فقط. وعندما جلست للتحقيق أخذت تتنفس بسرعة، ثم قالت لي جملة لن أنساها أبدا. قالت: ظننت أنني بطلة أولمبية تلك الليلة عندما قررت الهرب من الجزيرة عن طريق السباحة. قالتها بابتسامة مكسورة وكأنها تسخر من نفسها، ثم بدأت تحكي. مشت حافية على الصخور الحادة حتى تمزقت قدماها، لم تشعر بشيء. قالت إن الأدرينالين جعلها تتحرك كأنها لا تملك جسدا. وصلت إلى الحافة وبدأت تسبح نحو أضواء بعيدة ظنتها جزيرة أخرى. سبحت دقائق حتى بدأت أطرافها تتجمد، ثم شعرت بشيء يلتف حول خصرها. لم يكن سمكا، كان أحد الحراس يسحبها بشبكة صيد، وقال لها ساخرا: حتى هذا المحيط يعمل لصالح جيفري. عندما انتهت من روايتها لم تتوقف عن البكاء، والأصعب أنها كانت تروي القصة وكأنها حدثت لشخص آخر لا لها. أخرى اختبأت داخل شاحنة الخدمات التي تنقل المواد الغذائية، ظنت أنها ستخرج إلى الميناء، لكن الشاحنة لم تتحرك أصلا. بقيت بداخلها يومين حتى يئست وبدأت تقرع الباب حتى تورمت يداها. كانت تظن أن أحدا سيسمعها، لكنها قالت لي جملة واحدة: في تلك الجزيرة لا أحد يسمع أحدا. أما الثالثة فكانت تحتفظ بزجاجات عطر فارغة كل يوم تقريبا، ولمدة شهور كانت تكتب على ورقة صغيرة: أنقذونا، نحن في الجحيم، وتكتب رقم هاتفها وتضعها داخل الزجاجة وتقذفها في البحر. كانت تؤمن أن الموج سيحملها، أن صيادا أو سفينة ستمر. وعندما اكتشفوا أمرها عوقبت. وعندما سألتها لماذا استمرت رغم معرفتها بالعقوبة، قالت: لأنني لم أعد أرى فرقا بين أن يمسكوني أو أن أغرق. هذه كانت عينة فقط، عينة صغيرة جدا، لذلك أقولها اليوم بوضوح: الملفات التي نشرت لا تحتوي على نصف ما رأيناه. نحن لم نداهم جزيرة فاخرة، داهمنا مستودعا للإنسانية المكسورة. وعندما انتهت مهمتنا وغادرنا الجزيرة كنا نحمل معنا الكثير من الأدلة، لكن بصراحة كان هناك شيء واحد
اعتبرناه الكنز الحقيقي. سجلات الضيوف، كتاب كبير ثقيل بسيط من الخارج، لكنه من الداخل كان أخطر وثيقة في ذلك المكان. كان يحتوي على أسماء الضيوف، تواريخ وصولهم ومغادرتهم، عدد المرافقين، نوع الزيارة. كل حركة على الجزيرة كانت مسجلة بدقة لا تختلف عن سجلات المطارات. وأنا رأيت الأسماء بنفسي، كل الأسماء التي ظهرت في الإعلام خلال السنوات الماضية، كل التي قال الناس إنها شائعات. أؤكد لكم أنها لم تكن شائعات، كانت موجودة حرفياً. وبعض الأسماء لم يجرؤ أحد حتى على تخمينها، لكنها كانت هناك، واضحة، مكتوبة بخط لا يقبل التأويل. أقول هذا لأنني كنت مسؤولاً عن توصيل ذلك الدفتر إلى العدالة. كنا نعلم أننا نحمل شيئاً لا يسمح بخسارته، ولأن الضغوط بدأت فور مغادرتنا الجزيرة. أسئلة، اتصالات، رسائل. كان واضحاً أن هناك من لا يريد لذلك الدفتر أن يرى الضوء. الدفتر وصل ودخل دائرة التحقيقات، وما لم ينشر منه أعتقد أنه أكبر مما نشر بعشرات المرات. الجزيرة اليوم تبدو ميتة، لكنها ليست كذلك. هي أشبه بجثة تحافظ على سر لم يكشف بعد. تم تفكيك بعض المباني وهدمت مساحات كبيرة، لكن ما تحت الأرض لم يمس بالكامل. وبالنسبة لي أعتقد أن الجزيرة لن تختفي، ستظل موجودة، ليست كجزء من الجغرافيا، بل كجزء من الحقيقة التي يحاول البعض دفنها ببطء. نحن فتشنا الجزيرة، لكننا لم نغلق قصتها. وكلما رأيت كيف يتعامل مع الملف اليوم أدركت شيئا واحدا: الحقيقة لم تخفى، الحقيقة جرى تأجيلها. وعندما ينتهي هذا التأجيل عاجلا أم آجلا، سيتغير فهم العالم لما جرى هناك إلى الأبد.